لا هو مسافر بره ولا عايز يعني يقولوا بسمعه في الموضوع راي الدكتور انا اولادي يعني مين اولاده هنا احطهم على جنب عشان هم دول خليهم على جنب بس انا هاخد ده ثم الواد ده والبنت دي ماشي ناخد اليوبس انا هاخد الواد ده والبنت دي بس كده وكده ماشي الاربع دول ايه انا مش مصدق البتاع ده مش شغال انتوا قلت مروه لا انا بس ناخد الكبير ده والواد ده